بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ماكو ضلع منكسر ولا محسن من الأصل، ماكو ضلع منكسر ولا محسن من الأصل. الشيخ المفيد النفه، واحذفها من السجل، واحذفها من شنو؟ واحذفها من؟ واحذفها من السجل. ماكو ضلع منكسر ولا محسن من الأصل، ماكو ضلع منكسر ولا محسن من الأصل. شيخ المفيد النفا، واحذفها من السجل، واحذف ثقيل. هلا بيك. ماكو ضلع منكسر ولا محسن من الأصل، ماكو ضلع منكسر. شيخ المفيد النفا، واحذفها من السجل. هلا بيك. واحذفها من السجل. ماكو ضلع منكسر ولا محسن من اثقل اثقل اثقل. ضلع منكسر لا محسن من الأصل. شيخ هلا بيك. واحذفها من واحذفها من فتحنا السجل ما لقينا جريمة، فتحنا السجل ما لقينا جريمة، لقينا خرافة ومقالة سقيمة. كتاب ابن أبي عياش سند ما له قيمة، روتها أيادي المجوسي الأثيمة، روتها أيادي المجوسي. هلا بيك. الله كل المن روى كذبته، الشيخ المفيد أبهته. كل من روى الشيخ المفيد واستاذ من يستدل، احذفها من السجن، واستاذ من يستدل. يلا قولها. ماكو ضلع منكسر لا محسن من الأصل. جو الشيخ المفيد، واحذفها من واحذفها فيد النفا، واحذفها من بحثنا بسجلها القضية بقلم حر، بحثنا بسجلها القضية بقلم حر. من شاف اليوم ومن شاف اليكفر، ومن شاء على الطائفية تجرح كاسها الموت، على أهل الحقيقة بضمايرها تثمو، على أهل الحقيقة بضمايرها تثمو. قولي المفيد اسمعه ولدي الزكي أربعة، قولي المفيد إلك إلك. كرر كرر. إيه فيد اسمعه. اسكت اسكت. مفيد اسمعه ولدي الزكي أربعة، ما عيدها محسن حمل، واحذفها من السجن، واحذفها. ماكو ضلع، ماكو ضلع من ولا محسن من الأصل. المفيد. ترى المحسن ترى المحسن وبابي والاسقاط قياسه ما بين الحقيقة والخرافة والسياسة. ترى المحسن وبابي والاسقاط قياسه ما بين الحقيقة والخرافة والسياسة. على 8 قرون النفل محسن دلاسة، على 8 قرون النفل محسن دلاسة. المفيدين نفوا قبرس وحيل على ساسه، المفيدين نفل قبرس وحيل على ساسه. وأيدها حج شربلي من عمر صهر عليه، أيدها حج من عمر صهر علي. تنسي في سطور التزل وحذيفها من السجل، تنسي في سطور التزل وحذيف. سمع صوتك ماكو ضلع. شيخ المفيد النفا واحد القال منو القال انا اللي شعلت نار على الباب، عجب نار على الباب ولا تتحرقت يا. منو القال انا اللي شعلت نار على الباب، عجب نار على الباب ولا تتحرقت يا. منو القال عصرها بسند ردوا للإجوار، فلا عصر وإسقاط ولا طق ضلع ومسار، فلا عصر وإسقاط ولا طق ضلع ومسار. شنهي الزكية نست خطبة فدك ما حكت، شنهي الزكية خطبة عني الضلع الطفل وحذيفها من السجن، عني الضلع الطفل وحذيف. يلا ماكو من الاصل، ماكو ضلع من كسر شيخ. هلا بيك شيخ المفيد اللفا. منو قال ورا الباب تلاويذ شفتها، عجب لاذت بباب وداح الباب سندها، عضدها علي وعيب تقلوا لعفتها، وذا عني الوصية أشوها ما حمتها، وذا عني الوصية أشوها ما حمتها. تدري الوصية بهدف مو على حساب الشرف، تدري الوصية بهدف مو على حساب الشرف، يقبلها بس النذل وحذيفها منه، يقبلها يقبلها بس النذل وحذيفها من السجن. ضلع من كسر شيخ المفيد كذب ماكو صفعة وحق الله ونبيه. متأكد الشاعر متأكد ها؟ كذب ماكو صفعة وحق الله ونبيه، لمن راحت للأصحاب بصحة زينة هي. ولا ذكرى الضلع بالخطبة الفدك، ولا ذكرى الضلع بالخطبة الفدك، ولا قالها معصوم ذكر ضلع الزكي، ولا قالها معصوم ذكر ضلع. هل فتنة عبر الزمن كذبة وهسع فتن، هل فتنة عبر الزمن كذبة وأساس الفتن، شرعينا وبيها القتل وحذيفها من السجن، شرعينا وبيها القتل. ماكو ضلع منكسر، ماكو ضلع منكسر، شيخ المفيد النفاق، شيخ المفيد النفاق.